الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. اطلع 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 ابو محمد، موجود اطلع. ما شاء الله يا ابو محمد، نفس طلعت هيبة ابو محمد يوم يطلع. نفس الوقفة. نفسك يا ابو محمد يذكرني. لين الحين ما شاء الله اموره طيبة يا دياب. ما شاء الله تبارك الرحمن. ضبع. هذا الضبع الافريقي. ما شاء الله. كيوت صح؟ من برا بس. ما شاء الله تبارك الرحمن. كيف ابو محمد؟ هلا ابوي. تعالي باك. ما شاء الله ما شاء الله. خلني انا هني. والله يا ريتكم مو بلابسين كناديو. والله الحمد لله انا لابسي كناديو. والله الحمد لله رب العالمين انا لابسي كناديو. والحمد لله ان اسودك ما يحبون كناديو. ترى انا شو اللي اقول يا ريتكم مو بلابسين، لان بتدخلون بتدخلون لا وانتم لابسين كنادير. لا لا بيئه بيئه هاي لازم نحترم البيئه. لازم نحترمهم. صح صح لا تصح. فقر ترى تدخل انت تضحي نفسك فوت. انا ما بدخل والله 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 خطره يا زلمه والله. اي والله ان شاء الله. وين الابضاي؟ انا ما ابضاي، ابضاي في سوريا مو هون. الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. اطلع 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 ابو محمد، موجود اطلع. اطلع عادي. ما شاء الله يا ابو محمد، نفس طلعت هيبة ابو محمد يوم يطلع. نفس الوقفة. نفسك يا ابو محمد يذكرني فيك اول ما طلعت برقاد يا ابو محمد. شوفه شوفه شوفه. ما شاء الله تبارك الله. شوف الاسود يعرفون بعض. شوف شوف حنجك على طول. ما تحس شبه محمد. جرب يا صقر. يلا بسم الله. شوف هذا الحيوان صعب يكون أليف، لكن شوف هني عندنا غير. ان شاء الله. تعرف اسمه ولا؟ شو اسمه هذا؟ هذا أسد الجبل الأمريكي. أسد الجبل الأمريكي. إيه كوغر. هذا متواجد يعني في جبال أمريكا ها؟ أي أكثر شيء. طبعًا هو موطنه. ما يعني ما تحصله مكان ثاني. وتعرف شو أكلته المفضلة؟ شو؟ البشر. تعال محمود. تعال شوف. تعال البيت. تعال لحظة يا صقر. طبعا الاسد وزن. مو باسد هذا يسوي عمره اسد. صلى على النبي. عادي المسه. تعال المسه. تعال المسه. تعال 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 معي. تعال وزن. شوف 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 حس شوف حس. هدي شوي شوي شوي. صقر هلا بسلم لحاله. ها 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 ها. قد كل شيء تصاري تصاري. شو اسمه؟ ان شاء الله. عطره صديق دياب من يوم صغير. ما شاء الله. شو اسم الاسد؟ ما شاء الله عليك يا دياب. هذا الاسد طبعا كان صديق دياب يوم صغير. تربوا اياه. ما شاء الله. لين الحين ما شاء الله اموره طيبه يا دياب.